شيرات كي راكم؟ السلام عليكم. كي راكم البنات؟ تكونوا بخير. عرفوا la laitière راهي مهبلتني تاع الفطور. راهم ياكلوا ويقيسوا لي فيهم. ويدخلوا la laitière ويلا تتبهدل. شيرات كرزيه راهي رايحة. كرزيه راه رايح. هي جبت عسل والليم. est-ce que عسل ندفيه ولا لا؟ قولوا لي، قولوا لي يا جماعة، est-ce que عسل ندفيه ولا لا؟ est-ce que العسل ندفيه يا جماعة ولا لا؟ نشرب قهوة ولا ندير قهوة؟ نشرب قهوة. هو هذا الليم تاعي. سيسي حبي نجومك يا حبي، نجومك، الله يعزك. قولوا لي كديروا له. est-ce que نحمية ولا لا يا البنات؟ شربت الريحة كنت والله تيك توك راه مقلب يا جماعة. انا خلعت، انا والله البارح قالوا لي، انا والله ما نشوف يا البنات، كون ما قالوليش ما ندخلش نشوف، وهي دخلت نشوف هي راهي مقلبه يا سيدي. ستريبتيز شرح صاري، الله اكبر كبيرة. ما شاء الله تبارك الرحمن، والله غير حفزتني باش ديري الليم وقاطع، ديري الليم وعسل الحر وشح وعسل زيت الزيتون تولي علامة. مانيش بايا الزيت. Je suis en Espagne, hôtel, je t'ai parlé. ايه سيسي انتي هضرتي معايا نسيت، حاولتي تشوفي رسلي لي message انستغرام ولا لا؟ حوست على ال message تاعك بغيت نكتب لك وما لقيتكش. Bonsoir. توا راهي مقلبه كيما نيتك، تيك توك راه مقلوب. نتوما اللي تخفى عليكم حاجة جماعة، ما نامنكش. انت متتبعه تاعي وتخفى عليك حاجة ما نامنكش يا حبي، والله ما نامنك. لا أأمنك أنا. شنو ندير؟ ندير الليم، نعصر الليم. ها هكا ياكم. شحال نعصر؟ نعصرها كاع. الدهان والليم وعصر حميهم. دهانه والليم والعسل، نزيد الدهان. صح. انا والله بصح دهن gras gras. انا ديروا لي هكا، ما نقدر ندير غير العسل والليم. رانيا مساء الانوار. والله يا جماعة لا الله يبارك، تاوعي واقي خاطيهم politique تاعي، ناس نسوغي عليا ويهضروا غير فيا، ما تجيبوا لا دوسيات ما تدو دوسيات، كما تبردوش الخاطر. قلت لك ما تخافش عليا، mais مصبح راني برا لا هي هدا وين دخلت. بصحتك تشحيبه اموله. Mais elle lit un demi citron. Elle lit. كيفاه لي؟ فهميني يا خليا. قالت شو مسألة لي بزاف هادي. Mais elle lit un demi citron, une cuillère c'est à soupe de miel et tu mélanges bien et ne prends pas eau après au moins pendant une heure. نشرب قهوة après نوال حبي. ندير الليم وندير العسل وندفيهم. اوه علامة، شوفوا كيف فيها، شوفوا كيف فيها، شوفوا. الله يبارك يا جماعة، الله يبارك، الله يبارك. الخضر المخير، الليم الخضر المخير، الله يبارك شهاني. والله شهاني يا جماعة والله. الماما راه ما تشربيش ماما، بصح قهوة ماما راه معليش. علامة يا جماعة، اش نقول لكم؟ البنات هادي la robe اللي كومونديتها وريتها لكم، du coup غارديتهم هذوك الزوج جاوني شابين يهبلوا ميني. روعة والله. غنحميهم. نحميهم. Direct غادي من داك عطرو مع اللي مع العسل. علامة نقولكم شنو نقولكم واش نخليه يا جماعة. ندير العسل هكا هكا، ندير معاها مغرف ياكم هكا بزاف زعما. قولوا عندك جولة؟ كنت باغي نلعب دروك بصح ما دخلتش بكري، غادي نلعب في الليل. راهم حالفين في قاهرة، يا ربي يجيبوا لي جولة الحرام. الا قلت له يرجع لي السبع تاعي اللي سبعي عندي شوية واقي علامة، والله العظيم علامة يا البنات. J'adore tes tout s'il vous plaît. يا عمري حتى انا ادوريكم، عايشه في فرنسا. القطوطات كلاو الماكلة قلت لكم نسقط فيها، دقبوني انا راني نطيب. حامية وي حامية، ساخط حامية. بردها. راهم عند جداتهم، غير انا هنا. هيك فيديو d'accord سيتي طلعي لي غير ال message تاعك حبي بنقطة. صح حبي، merci beaucoup pour les étoiles تاعنا. قلت لكم. عند جداتهم. رحت قضيت لهم شوية صوالح. عليكم السلام ام مرام، يعطيك الله يرزقك يا عمري يا ربي، امين. انا وياك حبيبتي والسامعين والناس الطيبة ان شاء الله يا رب، يا رب يرزق كل مؤمن من حيث لا يحتسب يا رب العالمين. ان شاء الله حبيبتي. الرزق ماهوش غير مال، راهو صحة، راهو ذرية، راهو هنا، راهو راحة البال، فهمتوا؟ دابا يجي، دابا يجي يا الحبيبة، ودابا يجي. سلمك مولات les facettes، سلمك حطي حامي. خليتها بزاف يحمى. ودابا يجي يا العزيزة، ودابا يجي. جيت رحت شريت les tampons، هادو بزاف من لحد les tampons بنات، يشرو منهم، تشرو على حساب هادوك النقاطي هنايا كتشوفهم. هذيك تاع 4 ما لقيتش، تاع 4 ما باش كتجي la couleur، نلقى غير تاع 3 هنايا. كاينو يجيو غير كاك، هادو ملاح مخيرين، شرو منهم. ها برد ها برد ها برد. لا تعايريش خاوتك، ما يعرفش ما يعرفش. ما تدابزوش تتعاود. ويا اخف برد دابا العمي شواله هذا، تقول مش عارف شواله. سلمك راني حبي سلمك. جاتني غاية هاد la robe البنات، قلتولي لبسينا، والله ما درت لكم لا فيديو لا والو. قستهم عجزت نصور، سانتريتهم دخلتهم لداخل هذاك ال sac وهذيك الشانكلا، درت ال retour والله مازال ما قصتش ال colis، وعادي يدور هنا. يكونوا rendez-vous ات بزاف، العقل يحبس، تعي مع عقلك. شكون حسين؟ كان حسين الشلفي. شكون حسين الشلفي؟ حلو حلو. نشرب غير مغرف كبيرة ياكم. لطيف. من ودي من ودي من ودي جا عمر ما يقول ميو. من ودي ما شاء الله كبر قطي لكم، ما شاء الله تبارك الرحمن. من ودي صغيور، من ودي والو يموتوا على ال fromage blanc. رحت شريت لهم ساكن fromage blanc. Oui ليكم مسكينه يسخيو ليكم يا ولدي. بوسني اروح. Oui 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 خليني نبوسك. كاس قهوة هيا نجيب نشرب شوية. بركة بركة بركة. عجبني هذا من عطلة بنين ولا شريته من ليدل، وهذا انا نموت عليه دائما نشريه. هادو تاع تيك توك يجي يقول لك ما كاش احسن. باقي واحد sous-talon ما شفتهش. رب الزين كاش بلاص. نتوقع الاخر كي les commentaires مش طالعه. يا ربي نخرج برا لل jardin شوية. نوسي حبيبه ماما. نقعد انا واقف. ما مش طلعوا les commentaires شيرات. شابه تاكل؟ شاه ويا ربي جوالي crise ولدي صاي قطبوه لي crise. مالك؟ نريح راحتنا. وريحتك شابه. ليكو كي داير البنات، ماهو شيكولا و gâteau sec. شفتو؟ والله غير بنين عجبني. قال لك يا لطيف كل مرة في كوراج جا، غير انت قليطي جديد دخلت وصاي 1,300,000 من جبتها؟ جبتها مع اختك واقيلا. غير انت قليطي جديد دخلت في فيسبوك هذا مكان. ترى خويا ناقصين نبيلة جبت شي ما خويا في داري. والله غير علامة الحال بارد وحنا نشرب القش. والله الا توحشتكم يا البنات. وعليكم السلام. هنا طلعوا زوج تاع les commentaires تحبس. هنا طلعوا. يسلمك حبيبي. هذيك كنا صغار كاع خليت عليهم ليكي. شوفوا دفعتهم. ام مرام، الله يعزك حبي، ربي يخليك حبيبتي. انا نحبكم خواتاتي، والله انا نعزكم. Voilà. تعرفوا يعجبني كاطو ماشي حلو. شو كاطو كيكون هكا كاطو شوية، هذا راهو normal، كون ديري له حتى شيكولا شغل normal équilibré. عباكم كون تجيبوا كاطو تكثروا فيه السكر وتزيدوا تطلوه بالشيكولا من الفوق ولي catastrophe. صيامكم في الجنة، ربي يتقبل ان شاء الله. ما جاتني les règles اليوم نهار الثالث، انا كل ما تكون مناسبة صرالي هكا. في رمضان يا لطيف تسلط عليا تاني. والله خارجه نشري وخايفة يبلعوا les magasins. شريت les tampons، شريت Always. فهمتي حبي؟ خلاك ما كاين رجال هنا تاني. الحمد لله ايمي، وانت يا حبي كراكي شكون دايرين في الدار؟ البنات قالوا شيرازة تخدم على روحها بصح انا شفتها ترقص. قالك شافوا دايرين فوقها الكيف. لا تكذبوا، ما شفت فيديو فوقها الكيف، شفتها ترقص normal. اقراي براسها. لا قولوا بصح ما فهمتش ولا قصتها، ما فهمتش والله ما فهمت. ما العربي من يجيبها مور الواحد والله ما يخلوش كاع واحد يعيش يا جماعة، والله ما يخلو جده يعيش. هو ما يبغي يعيش، ما يخلي الناس تعيش، تكره لك عيشتك. بصح انا كنت لابسه بابا نويل هذاك قديم، هذاك الفيديو مالا في النويل كانت لابسه بابا نويل. سلمك حبيبتي، ربي يخليك. انا الفايدة والحظ ما فهمت والو. فاش ما عندنا تحريات هنا ولا يخبرونا، والله ما فهمت والو. انت حيك ترقص normal زعما ولا problème. شي الحاجة اللي دارتها اللي بانت لكم ماشي normal جماعة. شفت فيديو ترقص، انا كتبت تيك توك شيراز بنت الماشطه، خرجت لي فيديو ترقص وحطيناه ومن بعد وكان نرقصو en direct. لا ما فهمت انايا، والله ما فهمت. اللي يرقص ما تبغوه، اللي ما يرقص ما تبغوه، اللي متحجبه ما تبغوها، اللي يتحجب ما تبغوه. عاودي شاكو باغيين يا جماعة. انا عطاتني فكرة هايلة حتى نتعلم نرقص كيف هنا تاني. وين هذا الدار؟ قال لي روحي لدار الجدود، دار العادات، دار التقاليد، دار مش عارف ايه، دار عندنا قاعدة جزائرية بامتياز، وانتم الضيوف وفنانين. انا لا راك حاسبني فنانة، انا نقدر نغني لك غنية، مكاش مشكل، نغني لك الغنية تاع يعني مقطع برك. بالك حسبني فنانك تعرضني. انا روتينات خويا، ولا ندير روتينات. لا خاصك وحده تسربي القهوه، ولا خاصك وحده تسربي لاتاي، ولا خاصك وحده تسربي لك الكاطو. نقدر نديرها من تاع روتينات. انا عندك الطابليه وقفاز والله. بصح راك حاسبني فنانة خويا، انا مانيش فنانه. الا خاصك وحده دير لك الكاطو للحفله اللي راهي عندك ولا الملومه خويا، كاين بنات هنا يخدموا الكاطو، يخلوا لك commentaire هنا، وكاين طيابات اللي طيبون. نجيب وحده تغسل المواعين وانا نشلل عليها، هكاش مشكل والله، غير نعاونك. ها عهد بصح فنانة انا خويا مانيش فنانه، انا غير روتينات خويا. هذا طبع الطياب، هذا مدابزه، هذا روتينات وصاي خويا. نحنا خاطينا الفن تاع مواليه خويا. دوك غير اللي عندها مش عارف شو ولا ينوض يقول لك انا فنان. هذه فن. الفن راح مع حسني الله يرحمه، l'époque تاع حسني خالد ومامي عقيل الله يرحمه. او ماشي فنانة تجي تقول لي نضرب الزطله ونضرب الغبرة ويجيبوا له البوشيه ويجيبوا له مش عارف شوال. هذا ماهوش فن خويا، je suis désolée. فن لازم يكون فن نيشان نقي. هادو اصلا ما همش فنانين، شغلهم يتمشوا مع الوقت، ما يتمشوش. شوف كي تشوف فنان تلقى عندها غنى شباب وعندها افكار شابه، بصح لو كان يحطهم لك كيما l'époque تاع حسني و l'époque تاع خالد ومامي وكاع، يعرف بلي ما غاديش تجيب له مشاهده. بغيت نقول لكم شو هذا، يعرف بلي ما غاديش تجيب له مشاهده. الفنان شراه يدير دروك، هما عندهم صوت شباب، عندهم غنى شباب، يتمشى على حساب الجيل. الجيل يبغي هاد الصوالح، يبغي الشكيل، وراه يبغي المهلويسات، وراه يبغي الشراب، وراه يبغي المخنز، ويبغي المحرمات، ويبغي اي يتمشى على حساب ال génération. صافي يكون يدير لك غنية نقية وشابه تطلع لها tendance، ولو كان يدير لك شكلها كيما كيبيده، غنية تاع الكيبيده هو المخدة، كيبيده هو المخدة، بالعود يقوى البيبان، سبونج بوب طلعت نيشان، بالعود يقوى البيبان، احي سبونج بوب طلعت نيشان، جيبوا لي المفاتيح، خلوني مع السيمانة، لا بغا يلقاوني جوتا، انا نلحن وانا نكتب. يرحم بابك هذيك غنية، يقولوا entre nous هذيك غنية. ها بصح هو يمكن عندها غنى شباب، بصح obligé يدير لك الشكل باش يدخل في ال tendance. وزاد قال لكم نكتب ونلحن وحدي، يعني ما كان لا تكثروا، انا نكتب الغنية. هاو كيف هاو نعرف الشيطان اخويا. قول هذيك ربي اللي راك تعرف فيا وتعرف في الفنانين، خلينا tranquille. خلينا tranquille، خلي الفنانين tranquille. المهم الوقت راه كيما هكا يا جماعة، الوقت راه غير يشكل، الناس راه غير تشكل. كيبيده وين كيف هذيك الغنية جيني الضحك، ضحكني ديك الغنية. تعرفوا باش فهمت كلمة، حسبت انا نهار الاول سبونج بوب حسبتها الاخر، حسبتها ميكي، وليت نقول كيف راه يقول هذا سبونج بوب طلعت نيشان. تعرفوا سبونج بوب هذاك الصفر، ميكي صفر هذاك اللي يجي carré، وجهه carré. كنت نقول علاه راه يغني على سبونج بوب، دروك واحد اخر دوك يطلع دوك هاد الايامات ان شاء الله تسمعوا ماميدو ولا يغني على بيكاتشو. او بيكاتشو، او الصاعقة كي الرعد، او بيكاتشو يضرب كي الرعد، حي عليا وغادي يجي بيكاتشو. يديريهم بيكاتشو، يدقدقهم بيكاتشو. شنو خلعت فيها وليت نقول علاه يغنوا على الميكيات، ما فهمتش والله. لا جا في راسي بيكاتشو كاع، وليت نقول سبونج بوب بيكاتشو، يغنوا على المحقق كونان، يغنوا لنا كاع اليوم، وجبدوا لنا كاع الطفولة جماعة، وجبدونا غير واحد وجبدوهم كاع، فكرونا بالطفولة نيشان ملي كنا صغار. والله لا هذه الحياة سبونج بوب انا ما فهمتش والله. المهم. حنا الشعب نبغوا نترشقوا، صاي فهمتوا؟ يعجبنا الشكيل، نبغوا نترشقوا بالشكيل. ولا راني غلطه جماعه؟ الا راني غلطه قولوا لي كي غلطه. الشكيل رانا نترشقوا به يا جماعه، فوتوا به وقيته يا هكا. خلي الله يكثر بها لي باش احنا نترشقوا، قولوا امين. ها والله ما كانش كيما بالي. بقى مسكينه بزاف تاع النساء قاعدين في الدار غير مديكوتشين. خلي كثر البهالي باش هي تقرا على خويطرتها مسكينه. قال مسكينه ما عندها ما تفوت les vacances، مسكينه ما خرجت ما راح تخرج ما والو. الله غالب، كل واحد وطاقته، كل شيء غالي، تتنفسي بالدراهم. ايا مسكينه تقول لك مزية اللي راه داير لي ال portable وراه خليني نتفرج على هاد البوكيمونات، على الاقل نبدل. وراني غالطه يا البنات؟ والله لا يكثر المهابيل. ترشقوا جماعه، ترشقوا مليح ولا غير مليح. تقلعي دقه الخطر غير في الدار. ها بكري كنا نركبوا ما تيقن نعسو، دوكا نركب les réseaux sociaux واش راه علامة كمان ما نغبنوش. بكري خافوا les arrêts bouger مغبونين، خطرات يدرقوا، خطرات يسكتوا، ما عارفين شكاين. تسمعي منا في الحيط، تسمعي عند الباب، داروا كيما هكا على المباشر، ماشي غاية واقع. هذا علم كبير يا جماعة. جماعة غادي نروح نسيق ونشلقش ونتلاقاو شوية هكا. نموت عليكم البنات، à tout à l'heure. نحبكم نعزكم، ديروا ال j'aime، والله غير نبغيكم والله. الله يحفظكم وين ما كنتم، وربي يعطيكم على حسب طيبة قلبكم ان شاء الله. اللي متمني حاجة ربي يعطيها له، واللي راه صايم ربي يتقبل ان شاء الله. ادعوا لنا معاكم، ما كتبش ربي نصوم، الله غالب، كلشي بالمكتوب يا جماعة. بسلامه خواتاتي.